راحت، يعني عارفة اللي راحت كأني ما أحس أنا بدنيا غريبة والله. غير السؤال ما أقدر، هي اللي كسرتني، هي صدق كسرة كسرة، أقسم بالله كسرة. يعني عارفة سبب حزني بالدنيا هي، أحس الدنيا هي ما علي قسم بالله. أحس عارفة أحس إني وحدة غريبة، إني وحيدة، ما عندي أحد، أنا بعيدة عن كل الناس، عارفة بعيدة عن كل، يمكن عندي اثنين بس رفيجاتي ورب الكعبة. أمي هي كانت بدور أبوي، هي أمي، هي أهلي كلهم. يعني عارفة أنا ما عندي، ما كنت أحتك بأهلي، هي كلها معها، كلها معها. ما تعودت أطلع الدنيا بروحي، تعودت هي تكون معي كل شيء. كافي حبها وحنانها علي، عارفة والله العظيم. عارفة بعد ما راحت ما شفت حنان من أحد، لا هي ما شفت أحد يحبني صدق من قلب بدون أي مقابل. هي ما في، أتحداش لو في أحد زمن هذا اللي احنا فيه ممكن يحبك من قلب إلا أمك. والله العظيم أقسم بالله ما تخطيتها يومك هذا، عارف من 2022 يومك هذا كل يوم أبكي قبل ما أنام، صورتها حطها يمي، ما أقدر، بتليفوني صورتها، تليفوني الثاني حطيت صورتها، حتى جبت ساعة لازم الصورة، الصورة بكل مكان، ما فيها تغيب عن عيني. كانها معي لما أكون متضايقة أسولف مع الصورة. يعني كانت عايشة، كانت عايشة. هذا اللي كسرني وخلاني مكسورة وما أعرف يعني عمري ما عرفت يعني شو المسؤولية. عرفت المسؤولية بعد ما هي ماتت. ربما شيلت المسؤولية، كان هي اللي تشيل كل شيء على راسها. والله العظيم كل شيء عمرها، يعني أنا بنتها الوحيدة، أنا عارفة اللي بنتها اللي قاعدة معاها وحيل معاها أنا، ويعني الحمد لله هي لما توفت كانت راضية عني، لأن ما كنت أرضى أحد يزعلها. أمي خط أحمر عندي، أي أحد يزعلها والله أنا اللي أقف له، مو هي، أنا اللي أقف له حتى لو منو كان. والله العظيم كانت وايد حنونة وايد، يعني اللي يعرفها ما يتخطاها والله العظيم. حتى رفيجاتها اعتدوا عليها، بعدين أنا عندي رفيجتي يمكن مرتين أو ثلاث مرات شافتها حزنت عليها، حزنت عليها. ليش؟ لأن أمي حنونة مع الغريب، مو بس مع عيالها، مع الغريب حنونة. تعالي عارف لو ما عندها إلا مثلا معاها يعني فلوس ولا شيء، ما عندها إلا هو، ويجي ياها لو شيء، تعالي يا حبيبي اخذ يا عمري، اخذ يا حبيبي، روح اشتري لك حاجة تاكلها كذي. والله العظيم حتى لو ما عندها إلا هي، يعني عارفة مهما أسولف عن حنيتها وعن طيبتها وعن الخير اللي هي تسويه ما خلص.